صاروخ جديد إلى المريخ، وأيضا نتكلم على سامسونج جالكسي S9 ومتى بالضبط بيجي على السوق، وأيضا أكيد سناب شات الجديد والصدمة الكبيرة اللي فيها جميع المستخدمين في الوطن العربي وبالذات المملكة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. سمعنا كامل تعليقاتكم، سمعنا كثير من الكلام اللي قلتوه عن مسألة مدة طول الحلقة. احنا نبغى نخليها شو رايق، ولازم نسمع كلامكم ونطبق الأشياء الأساسية ونحاول نبتكر شيء جديد مع بعض. فمن الحين من يوم ما نبدأ حتلاحظوا شيء مختلف. عطونا آراءكم. عجبتكم الفقرات والسيجمنتس اللي قاعدة تطلع؟ نعم. ما عجبتكم برضو عطونا آراءكم وتعليقاتكم، ودائما على العين والرأس. من ناحية مدة الحلقة أقل شيء نقدر ننزل له 14 دقيقة لأسباب كثيرة، ولكن بسم الله نبدأ الأخبار واستحملوني شوي. أوكي 14 دقيقة ترى حلوة تكون. بسم الله الرحمن الرحيم. أثبت العلماء أنه في مادة جديدة مع الماء بحالة السوبر آيونيك بين الصلبة وبين السائلة. حالة جديدة من المواد موجودة، حطوا نفس الموية تحت ظروف محددة تصير نفس الظروف اللي موجودة في بعض الكواكب الأخرى من نسبة الضغط، وأيضا من البريشر اللي قدروا يحطوه عليها بالليزر، والمهم أشياء كثيرة. النتيجة قدروا يصلوا إلى ماء من نوع جديد يمكن يفتح باب لمواد جديدة أخرى يمكن توجد على كوكب الأرض وأيضا في كواكب أخرى. يعني الموية حتى لو ما وجدت بشكل سائل على كواكب أخرى يمكن توجد بحالة السوبر آيونيك. مجموعة إيموجيز جديدة بتيجي حوالي 157 إيموجي جديد، من الوجيه اللي تطلب الشفقة، الوجيه المبتسمة، أنواع عظام، أيضا بعض الفواكه والخضرة، وقاعدين نتكلم على شوية حيوانات جديدة. فقاعدين نتكلم على إيموجيز جديدة قاعد تجي. كويس. قناة تستاهل انك تزورها، قناة عمر دايزر. ما شاء الله عليه، اسلوبه مختلف تماما. لما يجي يطلع لك فيديوهات ويحاول يتحمس، وخايفا انه في رهبة لما انت تتفرج عليه من كمية العضل ما شاء الله. الشرطة في الصين بدأت تجرب نظارات زي نظارات جوجل. النظارات هذه تتعرف على الوجه بشكل تام، وتقارن هذه الوجه ب10,000 شخص موجودين على قاعدة البيانات مع نفس النظارة بالسلك بالشنطة اللي مربوطة في نفس النظارة. قاعدة البيانات هذه فيها ناس مطلوبين عليهم جرائم واشياء زي كذا، ما هي مرتبطة في السحابة، فكل المعلومات المفروض عليها وعلى القطعة المركبة فيها. يمكن تشكل مظاهر خصوصية أو اختراق خصوصية، ولكن الأمن والأمان اللي بتقدمها بيكون شيء عالي، وهي تحت التجربة. ليست من جوجل، هي شركة ثانية صينية. لأول مرة من 9 سنوات تنخفض مبيعات الأجهزة الذكية في الصين، فمن عام 2007 إلى الحين والأجهزة قاعدة تحقق نمو جدا كويس، ولكن في عام 2017 كان في تقليص في النمو، يعني النمو نفسه راح، فصار أقل السوق من ناحية عدد الجوالات اللي تباع. ترجع هذا الأمر لكثير من الأشياء. نفس المجتمع الصيني أو نقدر نقول الصينيين قاعد يصير عندهم وعي أكثر من ناحية إنه ما يشتروا أجهزة كثيرة. إذا يحصل على جهاز مو بالضرورة يبدل الجهاز، ويقدروا يتمسكوا بأجهزتهم لسنوات كثيرة. فهذا اللي قاعد يقلل أكثر وأكثر عدد الناس اللي يهتموا يشتروا أجهزة كثير. هذا الشيء يسمى تشبع السوق. أحيانا تتأثر الأسواق تدريجيا، ولكن عشان كذا نقدر نقول الجوالات القديمة في العادة مع الوقت تتعب، فيضطر أصحابها إلى تغيير هذه الجوالات. من أجمل الأشياء اللي شفناها هذا الأسبوع إطلاق المركبة فالكون هيفي. المركبة هذه المفروض تروح للقمر. أثبتت أكثر من حاجة شركة سبيس إكس من خلال الإطلاق. أولا نفس الداعمات للإطلاق اللي يجي صواريخ تتركب مع الصاروخ الأساسي أساس أنها تطلق الصاروخ وتدفعه إلى السماء. هذه القواعد رجعت على الأرض سليمة، طلعت ورجعت وقفت صح. صفعة جدا كبيرة لشركة ناسا، وإنها دائما تطيح الأشياء في البحر وخرابيط وأشياء كثيرة. ولكن أيضا في سيارة تسلا، السيارة الخاصة حقت صاحب الشركة سبيس إكس اللي هو إيلون ماسك، في تداعيات جدا كثيرة وأشياء جدا رائعة خلال الفيديو هذا تشوفه، وإنه منظور جدا جميل للمستقبل. أنصحكم تشاهدوا الفيديو، حطيت لكم رابط تحت، 34 دقيقة مدته، ولكن بتستمتع فيها إذا أنت محب للعلوم والعلم. جاري تجربة السوني WI-1000X في تك بيلز. هي المفروض أنها سماعة بشكل رايق على الرقبة، فقاعدين نجربها. انستغرام تختبر ميزة يمكن تجينا قريب، اللي هي ريجرام، مو انستغرام، ريجرام، إعادة بث الجرامات اللي موجودة من الناس الأخرى. يعني أنت تقدر تحط في الستوري حقتك صورة من ناس آخرين. بالعادة تستخدم برامج طرف ثالث لإتمام هذه المهمة، ولكن الحين يمكن انستغرام يصير من نفس التطبيق أنت تسوي هذه العملية. الواجهة الجديدة من سناب شات زعجت الناس بالمملكة العربية السعودية، وفي هاشتاج السناب الجديد شاركنا فيه بعض
التجارب والأحداث حطيت لكم روابط التغريدات. ولكن المبدأ السناب الجديد مزعج كثير من ناحية الواجهة، ولكن تخيلوا أنه هذا السناب الجديد من يوم ما بدأ إطلاقه من كم شهر حقق أرباح إضافية ومستخدمين إضافيين لشركة سناب شات. فإذا الشركة نفسها مستانسة، وبعض الناس في كثير من الدول مستانسين. أما في المملكة العربية السعودية، وبحكم طبعنا وأسلوبنا في استخدام سناب شات اللي هو بالنسبة لي أجمل أسلوب في الاستخدام، ناس أنت ودك تتابعهم تشوفهم، شيل موضوع الديسكفري بشكل كامل. إذا في مشكلة موجودة هنا من تقبل سناب شات الجديد، وهذه المشكلة تمتد لبعض الأوطان العربية. للأسف سناب شات ملزمة أنه هذه الواجهة الجديدة هي اللي حتصير للناس موجودة. أنصح بعدم تحميل برامج الطرف الثالث اللي يقول لك نرجع لك سناب القديم، نرجع لك الأسلوب القديم، ما تصير وقت كذا وخلاص حتما هذا هو شكل سناب. وأيضا ما ودك تخاطر بالصور والأشياء اللي تشاركها على سناب مع ناس آخرين. فالله يعيننا، يبينا نصبر ونشوف ايش يصير مع شركة سناب شات. وعلى سيرة سناب شات، ترى نظارات سبكتكلز اللي موجودة من شركة سناب شات واضح انه ما حيكون في نسخة ثانية لها، ما في اي كلام، ما في اي ابحاث، ما في اي تطوير، ما في اي تسريبات، ما في اي حاجة عن هذه النظارة. اذا نظارات سناب شات سبكتكلز لم تجد الاقبال الضخم من نفس المستخدمين، وهذا يعني انه نوعا ما فشلت. فخلينا ننتظر، هل بيطلعوا بمنتج جديد؟ هل بيطلعوا بالدرون اللي المفروض متشوقين له، اللي يصير يتابعك ويصير يسجل فيديوهات؟ ننتظر ونشوف، وعسى الله ييسرها يا رب العالمين، ونشوف منهم شيء منطقي على الأقل. الفيس تايم، هل أنت فعليا تستخدمه؟ تخيلوا شاف الحلقة أكثر من 100,000 وشارك في الاستفتاء نسبة كبيرة منهم. تخيلوا فقط 61% قالوا ما عندي فيس تايم، يعني 61% ما عندي فيس تايم، واللي استخدمه كثير 10%. هل هي بالفعل شيء مهم ولا البدائل موجودة وتكفينا؟ هذا شيء احنا لازم نقرره بيننا وبين نفسنا. اللي حاجب الفيس تايم في السعودية 65% منكم قال شركات الاتصال وموفري الخدمة، فقط 10% قالوا ابل. خليك مشترك، فعل التنبيهات، في خبر جدا كبير بيجي بيصدمكم خلال الأيام القادمة، خليكم مشتركين. استفتاء أعطى نتائج متقاربة جدا، فهل البشر بالفعل راحوا للقمر؟ نتكلم على حوالي 44% قالوا لا في خدعة في الموضوع، و38% قالوا نعم والدلائل كثيرة. أجمل استفتاء سويناه لما قلنا لكم نعم أو نعم. أول نعم اختارها 86%، ولكن للأسف ثاني نعم اختارها 13%. في منطق صح؟ شركة جوجل تعمل على جهاز الألعاب الخاص فيها، الميد باي جوجل. ميد باي جوجل كمصطلح، هذا المصطلح يمكن نراه أكثر وأكثر خلال السنوات. لا تنسوا البيكسل 2 هو ميد باي جوجل، صناعة جوجل أو صنع من جوجل. فأيضا يمكن يكون في كونسول أشياء تشابه الكروم كاست، الناس قاعدة تقول الكونسول هذا وش الأشياء اللي تلعب عليه، جهاز الألعاب، ولكن أكيد يكون شيء بامتداد الأندرويد، وإمكانيات الأندرويد موجودة ككونسول. يعني كأننا قاعدين نتكلم على الانفيديا شيلد، قاعدين يحاولوا يدخلوا على المجال. ننتظر أيضا ونشوف وش الجهاز الجديد هذا من نفس جوجل. شركة هواوي، ونتكلم على جهاز الP20. نعم الجهاز حيكون فيه 3 عدسات، ال3 عدسات مختلفة من ناحية الإمكانيات وأيضا القدرات، وبالمفروض الهايبريد زوم يكون موجود عليه. فإذا بالفعل تم تأكيد هذا الموضوع يمكن يكون شيء مختلف. خلونا ما نحكم كلنا على نفس هذه الكاميرا كويسة ولا لا إلا مع التجربة والمبدأ إنه 3 كاميرات، رغم أني انزعاجي من موضوع 3 كاميرات، ولكن خلينا ما نحكم الحين، ننتظر. الحمد لله وصلت الدعوة بشكل رسمي وحكون موجود في باريس مع الإطلاق 27 مارس بإذن 1 أحد. مؤتمر صغير متعلق بال5G وقدرات ال5G في تايوان. هذا المؤتمر قاعدين يشرحوا فيه قدرات ال5G والنت وما النت وكلام كثير وأشياء عن ال5G. الخلاصة أنه خلال المؤتمر وضحوا سرعة البيانات وسرعة رفع وتحميل البيانات على شبكة ال5G، ولكن الجوال اللي استخدموه كان جوال من شركة HTC، مغبين وحاطين يشترطون ستيكر من فوق ومن تحت على نفس الشاشة، فما ظهر وش نوع الجوال هذا، ولكن باين انه موديل جدا رايق. حتى الابعاد حقته هي 18:9، فابعاد 18:9 بشاشة زي كذا، ويمكن هذا يكون جوال القادم من HTC U12. إذا كان هذا هو الجوال، هل هذا الشكل بالنسبة لك يحمس إنه يكون جوال رايق ولا لا؟ إحنا متشوقين له ومترقبينه ونشوف، وإن شاء الله يا رب العالمين يطلع شيء جدا قوي يستاهل المنافسة. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. براءة اختراع جديدة لشركة أبل، يمكن ترى النور ويمكن لا ترى النور. البراءة هذه على أساس قلم بالهواء أنت تكتب ويطلع الكلام عندك على الشاشة، يعتمد على بعض التقنيات، القلم نفسه ينشحن بطريقة مختلفة، وإنه القلم ذا على الهواء أنت تكتب ويطلع. قلتها مرة ثانية، ولكن الفكرة إنه الباتنتس يا جماعة
من كل الشركات، سامسونج، ابل، كل الشركات تحاول تحط براءة اختراع لافكار واشياء نوعا ما هم قادرين يطبقوها تقنيا، ولكن يقدروا يثبتوها، وبالتالي يكون ملكيتهم هذا الشيء. فلو صار واقعيا هم يملكوا البراءة، حتى لو من شركة ثانية تدفع لهم تصير قيمة، ولو صار من عندهم صار منتج هم حفظوه قبل ما يصير منتج حقيقي، حفظوا الفكرة قبل المنتج. شركة ابل وابطاء الجوالات بشكل ملزم، يعني غصبا عنك الجوال حقك يصير ابطأ. هذه الخاصية اكيد مع التحديث القادم، نتكلم على الاي او اس 12، الخاصية ستمحى بالكامل ويصير يعطيك الخيار الجهاز بتفعيلها او ابطالها، فانت اللي تتحكم في هذا الموضوع. فاذا من هذا الباب احنا ارتحنا انه يكون الايفون 10، الايفون اكس او الايفون 8 والايفون 8 بلس من الجوالات اللي حننجبر انهم يصيروا ابطأ اذا عدوا السنة. فتقريبا نتكلم على موضوع جدا مهم بالنسبة لنا، استثمار عالي انت حطيته على هذا الجوال، مفروض جوالك يبقى على اتم الاحوال وبأكفأ القدرات الى اقصى وقت. ما عندي استعداد جوال ادفع عليه 4-5 آلاف ريال اللي هي تقريبا من 1000 الى 1500 دولار يبطئوا لي اياه. تتفقوا معاي ولا لا؟ وصلنا في تك بيلز AMD Ryzen 5 وال AMD Ryzen 3 مع معمارية الريفن ريدج، يعني شيء قوي وجاري التجربة بإذن الله. سامسونج يمكن ترفع سعر أجهزتها الجديدة إلى 150 دولار، يعني حوالي 500 ريال. إذا صار الرفع هذا حيكون على أول الأجهزة المتضررة الاس 9 والاس 9 بلس، وهذه بس الأجهزة القادمة الفلاجشيب العادية، مو أشياء موجودة في السوق. إذا صار هذا الشيء وما أعطونا مقابل الزيادة شيء يستاهل، زي مثلا سماعات سبيكرز أو يعطونا سماعات يعني فوق التحت، يعطونا إمكانيات إضافية، شكل أحلى، جراب، حاجة شيء، هل تجد مبرر لهذه الزيادة؟ شخصيا لا أرى مبرر أنك ترفع الجوال فقط إذا كان تبي تنافس غيره أو بتبغى تربح أكثر مني، إلا إذا عطيتني خصائص ومزايا جديدة في هذا الجوال. ننتظر ونشوف، ولكن أيضا نستنى آراءكم. من ناحية جوال الجالكسي اس 9 والاس 9 بلس من شركة سامسونج، التوفر الرسمي حسب توقعاتي الشخصية حيكون ثاني أسبوع من شهر مارس، يعني على طول أسبوعين بعد المؤتمر حيوفروا الجهاز. مسألة زيادة السعر هذه شيء ثاني، أما من ناحية الجهاز فيتوقع يتوفر في ثاني أسبوع من شهر مارس. المنطقة العربية في العادة يصير عندها تأخير شوي، فبحد أقصى حيكون في ثالث أسبوع من شهر مارس، أتوقع على يوم 20 مارس، هذا هو اليوم اللي المفروض نحصل فيه على الجالكسي اس 9 والاس 9 بلس في أسواقنا. لاحظتوا هذه الأخبار كيف مشت، والحمد لله رب العالمين. حطينا لكم السنيبتس الصغار، السيجمنتس الصغيرة اللي تطلع خلال الأخبار، نوضح بعض المعلومات. الخبر اللي ما يحتاج يذكر بشكل كامل هنا نحاول بشتى الطرق نختصر ونطلع لكم أشياء تشوقكم. وأيضا عندنا أرشيف الأجهزة اللي تمنينا نشارككم الصور حقته، أجهزة من زمان من عام 66 وأشياء تشوفها تقول يا الله يا أخي زمان كيف كنا والحين كيف صارت الأمور في التقنية. من مبدأ تقدير الشيء اللي موجودين احنا فيه، هل هذه التغييرات والتحسينات في الحلقة عجبتكم ولا لا؟ متحمسين في الحلقات كنتوا ولا لا؟ نهاية الفيديو كل فيديو كالعادة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مفاجأة قريبا أيضا قادمة على حلقاتنا، بس ادعوا لنا رب يوفقنا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.